أعرف أغرقت سفينتي الحربية. آسفة يا أنا، كنت أفكر لما لا يريد البروفيسور أن نتعارك. أنا. ماذا؟ أنا لا أفهمك، تكلم بصوتك الطبيعي. لقد قلت لا أعرف لما لن يدعك تتعاركين. رأيت قواك لوقت طويل. هذا صحيح، تكلم مع البروفيسور وأقنعه بأنني أستطيع العراق. لكنني خجول، كما أنني لا أحبه. بليس، لا يمكنك فعل هذا. بليس، لا يمكنك فعل ذلك. إلخ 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 إلخ. جميل، هذا أفضل شكل تتغير إليه. يريد منك أن تستمعي إليه، ولكنه لن يستمع إليك. كما أن فتيات القوة لم يدافعن كثيرا عنك أيضا. أنا أيضا من فتيات القوة.